تخنت it's harder ان انا ابقى modest. احنا محتاجين نتكلم. انا بقالي سنتين مش عارفه ارجع لكونتنت. الحاجه الوحيده اللي ممكن تخليني اتخطى اللي انا فيه ان انا اتكلم عليه في فيديو، put it out there، وعشان نبتدي نشجع بعض. اللي حصل على مدار سنتين حاجات كتير طبعا، اللي متابعني عارفها. بابايا توفى وحماية توفى في نفس السنة وقطتي، يعني كانت سنة كده ضرب، كله ضرب ضرب مفيش شتيمة. عارفة ارجع تاني للكونتنت او ان انا الاقي السبارك بتاعتي للكونتنت. الحاجة اللي انا لو قلتولي ايه اللي انت عايزة تعمليه بقية عمرك هي الكونتنت، بس انا مش بديه وقته ولا باخده سيريسلي ابدا. فقررت ان انا اكوميت وبوست this out there. يعني الحاجتين اللي اثروا عليا طبعا ان انا I lost my spark، وحاجه تانية ان my body image اتغيرت تماما، بقت اوحش بكتير. عمل الفيديو ده ليه؟ عشان لو حد حاسس بحاجه زي كده في ايام، لدرجه ان انا ببقى بجد بجد مش قادره انزل الشغل، ببقى مرتاحه اكتر حاجه في البيجامه في البيت. وبحس ان برضو an added barrier على ده الحجاب، ان انا اصلا I'm modest فتخنت it's harder ان انا ابقى modest. like easier to be modest when you're a smaller size او جسم البنت اصغر عامه، لانه خلاص اللبس اي سهل تلاقي مقاساتها، سهل تلاقي مقاسات اكبر، واللبس بيبقى شكله مودست. وحنا واحده كيرفي او ميد سايز، عشان لو اي حد بيستراجل بحاجه زي كده، انت مش لوحدك. انا برضو بمر بفترات صعبه جدا في حجابي في ماي بودي ايمج. فعشان نشجع بعض، وان شاء الله يعني هبتدي سيريز برضو related ل mid size body types والستايلينج. you're not alone، وايا كان شكلنا you're beautiful the way you are، وهنستكشف مع بعض الستايل اللي ينفع لنا.